سلام البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في هذا الحجر الصحي اللي حاليا كاين في المغرب. وبغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي هي بسيطه جدا، اللي هي كاران او كارانتيكا. ديجا صايبت المره الاولى الوصفه، ودابا بغيت نعاود نصورها لكم لانها صدقات ناجحه جدا. عندنا 3 ديال الكيسان ديال الحمص، كذلك نص كاس ديال الزيت، وبيضة كاملة واحدة تكون كبيرة، ما تكونش حجم صغير. الا كانت صغيرة ديروا جوج. عندنا الملحة حسب الذوق، ويطرو ديال الماء درتو في قرعة باش يبان لكم العبار يعني واضح. وعندنا جوج كيسان غنضيفوهم ديال الماء كذلك اضافيين. عندنا لاطا ديال الحلوى عادية ندهنوها بشوية ديال الزيت، شي حاجة فين نخلطوا جميع العناصر، وطبعا الضراب. هنا غنديروا 3 ديال المعالق ديال الملحه، يكونوا صغار ما يكونوش عامرين، معالق صغار. غنضيفوا عليها بيضه وحده، ما بغاش تهرس ليا هنا البيضه، وقلت انني نهرسها بمعلقه. كنت انا مزروبه بزاف، والدتي ديالتي كانت طيبه الخبز، وخاصني دغيا نصايب الوصفه باش ندخلها الفران قبل ما يطفى الخبز، قبل ما يطفى الفران عفوا. مع كنسجل دابا الصوت خارج الموضوع لان مع الصداع وكلشي في الدار فصعب انني نهضر في نفس الوقت. كنخلطوا البيض مع الملحه مزيان، وغنضيفوا عليهم نص كاس ديال الزيت فيما بعد. ها هما دابا نخلطوا مزيان هاد العناصر هادو. طبعا خصو يتخلط مزيان الزيت مع الملحه والبيض باش ما يكونش عندنا شي تكركيبه د الملحه ولا شي حاجه. نخلطو مزيان ونضيفو يطرو ديال الماء. درت لكم العبار في قرعه باش يجي ساهل لاي واحد، باش لان الناس كيحصلوا ديما في العبار. وهاد الوصفه ناجحه 100%، نقدر نقول لكم 200%، وكتصدق احسن من كران ديال الزنقه. غنضيفوها هو الماء دابا شويه بشويه، تنخلطو كلشي في دقه. وغنضيفو من بعد جوج كيسان اضافيين ديال الماء، ضروري هذا هو العبار ديالها. وانا راني زدت الملحه من بعد، لقيتها شي شويه مسوسه وزدت الملحه، يعني فقط راس ديال معلقه صغيره عاوتاني. اللي بغاها مسوسه يدير غير دوك الاولين، يعني يدير 3 المعالق صغار ديال الملحه ما يكونوش عامرين. هنا الكاس الاول، ونضيف عاوتاني الكاس الثاني، وغنضيفو عاوتاني الحمص، 3 كيسان د الحمص. والحمص باش ما يتكركبش ضروري ضروري انكم تقوموا بالغربله ديالو في الاول، وتكون شي شبكه اللي عينيها رقيقين، فبالتالي ما غتكركبش ليكم ملي تكونوا كتخلطوا. لاني لاحظت ان الناس في فيديوهات اخرى كيقوموا بالتصفيه ديال الخليط في الاخير، وهاد الصراحه ما كتعجبنيش ديك الطريقه، لان النص ديال الحمص كيبقى في الشبكه. دونك بهاد الطريقه ما كيتكركبش نهائيا. فقط خاصكم تخلطوا بالضراب باش ما الا خلطتوا بمعلقه عاديه يقدر يتكركب، ولكن بالضراب الكهربائي، بالضراب العادي عفوا، مستحيل يتكركب ليكم. انا ضفت لي باقي ديال الخليط ضفتو ليكم وقلبته مزيان، وتاكدت ان الخليط ما كاين فيه حتى شي حاجه ماشي هي هذيك. والخليط كيكون جاري لان ما كيجيش بحال الكيكه، ضروري يكون جاري لانه كيشرب اصلا الماء كله في الفران. غادي نشعلوا الفران على 200 درجه باش يسخن مزيان، ونخويو الخليط في اللاطه اللي هي مدهونه من قبل بالزيت، ما تنساوش باش ما تلصقش، ونديروها الفوق ونشعلوا العافيه فقط من التحت. غتبقى في الفران تقريبا 45 دقيقه. من دوز نص ساعه خصنا نتاكدوا انها بدات كتنشف، وكنلاحظوا انها بدات كتحمر واخا هي محطوطه الفوق. غير تشوفوها نقصات من الماء، يعني تقريبا ما بقاش فيها الماء وبدات كتحمر، هبطوها لتحت باش دير ديك القشره اللي كتكون كروستيونط وكتكون بنينه وكتعطيها البنه ديال الكنان. هنا صبيت الخليط في اللاطه وغندخلها الفران، وكنتمنى ان الوصفه تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. هنا كنت خرجتها من الفران باقا سخونه،
بغيت نوريها لكم كيفاش غادي تكون من الداخل. ساعجتني باقا ما جمعتش راسها، كتحتاج نص ساعه على الاقل باش تذوقها، يعني الا شكليتيها وهي هكا تحرقك، يعني ردوا البال، كتكون جد ساخنه. انا فرقت لكم باش نوريكم انها وصفه ناجحه، لان لاحظتوا ها هي دايره القشره وكتبان بحال باقا فازقه شويه، ولكن هي كتكون في الاول هكا ومن بعد كتنشف وكتكون جد رائعه. كنتمنى الوصفه تكون عجباتكم، وهذه اول مره غنشارك وصفه مع الجميع هكذا، مع هذا الحجر الصحي. كنتمنى الناس يكونوا بخير ويتهلاو في راسهم، والى الملتقى ان شاء الله.